السلام عليكم خوت، كي دايرين؟ بخير؟ هانين؟ كي غادي مع شي préparation؟ انا عارف الاغلبية فيكم خايفين من الجهوي حيت بقات غير 15 يوم، وانا متفق معكم، 15 يوم واحد الوقت كيخلع. ولكن اليوم وجدت لكم واحد الخطة اللي غتعاونكم باش تجيبوا النقطة اللي باغيين، ولكن راه غضربوا تماما. اول حاجة غنبداو بثلاثة الاخطاء اللي كيديروها الاغلبية في المراجعة ديالهم. اول حاجه، ما كيعتمدوش على الاطار المرجعي اللي هو اهم حاجة وخاصكم تركزوا عليه، حيت الا ما اعتمدتيش عليه غادي تضيع بزاف الوقت انك تقرا حوايج ما غيتحطوش في الجهوي، وهادشي راه ما باغينوش. ثاني حاجه، كاع ما كديروا التقنيات ديال الدراسه، حيت كتقراو بجهد اكثر من الذكاء. donc خاصكم توليو تقراو بالتقنيه ديال القراية اللي وريتكم، بحال Pomodoro technique اللي هي كتقرا 50 دقيقة وكترتاح 10 دقائق باش العقل ديالك يستوعب داكشي اللي كتقرا. وفي الراحة ما تشدوش التليفون، هذه باينه. والتقنية ديال الحفاظه بحال ديال 5 10 15 اللي وريتكم باش تقدروا تحفظوا بها. 5 دقائق كتفهم وكتقرا، 10 دقائق كتكتب داكشي اللي فهمتي، و15 دقيقة كتعاود تراجع داكشي وكتبقى تعاود ال processus تلقى راسك فهمتي داكشي اللي فهمتي. شنو ثاني؟ donc ندخلوا في الخطة اللي غندير لكم. الخطة هي كالتالي وسهله، ولكن راه فيها تماره. الفترة الاولى غتبدا من 5 ديال الصباح. 5 ديال الصباح الدراري، راه بقات غير 15 يوم، تقاتلوا فيها، تقاتلوا فيها. donc الفترة غتبدا من 5 حتى 8، كما قلت لكم Pomodoro technique، 5 دقيقه، 10 دقائق راحه، من 5 حتى 8، فهمتوا؟ من موراها غتوصل 8، غتشدو راحة ساعة ديال الراحه. donc كتبدا لينا ساعه، غنبداو مع 9 عاوتاني. الفترة الثانية غتبدا من 9 حتى ل 12، 50 دقيقه، 10 دقائق، 50 دقيقه، 10 دقائق، 50 دقيقه، 10 دقائق، وغنرتاحو ساعه. الفترة الثالثة غتبدا من 1 حتى 4، 50 دقيقة، 10 دقائق، حتى 4، وغنرتاحو ساعة. الفترة الخامسة، لا، الرابعة، الفترة الرابعة غتبداو من 5 حتى 8، 3 سوايع، كما قلت لكم Pomodoro technique. وموراها غتبقى لكم اخر حاجة اللي غتراجعوا فيها كاع داكشي اللي دوزتو في الفترات كاملين، من 9 حتى 10، وتلقى راسك قريتي بزاف ديال القراية باش تجيب ديك النقطة اللي باغي. donc بما انها قرينا، تكون قريتي بمجموع 13 ساعه، غالبا 13 ساعه. حسبوها نتوما وقولوا لي في ال commentaire.